السلام عليكم. كنتمنى انه تكونوا بخير الامور ديالكم مزيان. كنتمنى انه تكونوا فهمتوا الدرس اللي قبل ديال لي زامورتيسمون. دابا غادي نبداو في الدرس ديال لي بروفيزيون و لي بروفيزيون غادي نقسموه على حساب لي شابيتر اللي كاينين. هاد الفيديو ديال دابا غادي نشرحوا فيه ان شاء الله لي بروفيزيون بور لي كليون دوتو اي ليتيجيور. كاين عاوتاني لي بروفيزيون بور لي تيتر، كاين لي بروفيزيون بور ريسك et charge, qu'il les provisions pour dépréciation de certaines immobilisations qui sont pas amortissables, etc. فاليوم غادي نشوفوا اشنا هي une provision d'abord و غادي نشوفوا ان شاء الله بلي زيكزارسيس les provisions pour clients douteux. فالobjectif اللي عندنا c'est de comprendre le cours، يعني تفهم مزيان الكور ديالك on pratique des exemples لحقاش الفهم بلا ما تبراتيكي داكشي غادي يتلف ليك وتاخد لي بون ميثود دو طرافاي. اشنو هي بعدا اون بروفيزيون؟ عندنا في لا كونطابيليتي 7 برينسيپ كونطابل، وما بين هاد لي برينسيپ كونطابل كاين لو برينسيپ دو برودونس، وهاد لو برينسيپ دو برودونس هو اللي كيدور عليه الطاس ديال لي بروفيزيون كامل. Le principe de prudence stipule que les charges probables doivent être comptabilisées sous forme de provision alors que les produits probables ne doivent pas être comptabilisés. يعني اللي غادي نعقلو عليه من هادشي هو فيما تكون عندك اون شارج اللي كي دايره هاد لا شارج واش اللي سيغتان واش طرات لا واخا تكون غير بروبابل كنكونطابيليزيوها سو فورم دو بروفيزيون. دابا حنايا هنايا كندويو على لي بروفيزيون بور لي كريونس دوتوز. يعني نعطيكم مثال، انت كتسال لان كليون كتسالي واحد 10,000 درهم، هذاك لو كليون مثلا بان لك بلي لا سيتوياسيون فينانسيير ديالو ماشي تلهيه، يعني داخل في ليتيج مع لي فورنيسور اللي كيبيعوا ليه اكسيتيرا. فانت اوتوماتيكمون غادي تعرف بلي صعيب باش داك لو كليون غادي يخلص لك انت ديك 10,000 درهم ديال كامله. مثلا سوبوزون كو هو غادي يخلص لك غير 7,000 درهم، فانت استيميتي كو هو غادي يخلص لك غير 7,000 درهم، فهاديك 3,000 درهم الاخرى غادي تكون اون بيرت. واش طلعت ولا مازال؟ لا مازال ما طلعتش، غتكون زعما غير اون بيرت لي بروبابل. دونك كيف ما قلت ليش عقلوا عليه من هادشي، سي كو فيما تكون عندك اون شارج بروبابل فراها كتكونطابيليزا على شكل بروفيزيون، ولا قال لك عندك ان برودوي بروبابل ما كنديروا والو كاع ما كنكونطابيليزيو. الا لاحظتوا ف بروفيزيون ou amortissement اللي كنا شفنا قبل c'est que عندهم واحد لو بوين en commun c'est qu'il s'agit d'une dépréciation، يعني عندنا واحد لا baisse de valeur. la différence اللي كاينه c'est que فاش كندويو في les amortissements هذيك c'est une dépréciation qui est certaine، يعني شي حاجه اللي طرات لا valeur ديال الماتيريال مثلا راه هبطات، alors que في les provisions elle n'est que probable. يعني دابا حنايا مثلا فاش كندويو في لي بروفيزيون هاد لا ديبريسياسيون راها بروبابل مازال كاع ما تحققات. بالنسبه لي بروفيزيون بور كريونس دوتوز فكيف ما قلنا لي كليون دو لونتربريز peuvent avoir des difficultés financières ce qui augmente le risque de non recouvrement. فيما تسمعوا الكلمه ديال recouvrement c'est-à-dire l'encaissement d'une créance، le recouvrement d'une créance ou الخلاص ديالها. La perte probable doit faire l'objet d'une provision. Voilà un exemple. L'entreprise Migi a une créance sur le client Salman de 24 000 dirhams TTC. Bien sûr, le c'est que dima le montant de la créance qui est matérielle تكون TTC. يعني فاش تكون عندك une créance على un client راه la créance تكون le montant TTC. L'entreprise a constaté que Salman rencontre des difficultés financières et estime qu'elle va perdre 40% du montant de la créance. قالك بلي سلمان كيواجه مشاكل financière و l'entreprise غير استيمات كو راها غادي تخسر 40%. واش l'entreprise خسرت 40% لا مازال راها غير استيمات. هادشي علاش حنايا غادي نديرو une dotation de provision.
بالنسبة لا solution, pour le calcul de la dotation, on utilise le montant de la créance hors taxe. Et les travaux d'inventaire, bien sûr, qui déroulent sur une base hors taxe. Donc, on a la créance راها TTC, وباش ندوز من TTC لhors taxe, اش كندير كنشد TTC كنقسمو على 1 plus le taux de TVA. هنايا TVA sur les ventes عندنا مثلا 20%. داكشي علاش غادي ندير TTC مقسوم على 1,2، يعني غادي ندير 24000 اللي هي المونطون د لا كريونس مقسومة على 1,2 غادي تعطيني 20000 هو لو مونطون اور تاكس دو لا كريونس. هاد 20000 تو سامبلومون غادي نشدو وغادي نضربو في لو طو اللي عاطينك تمايا. قالك تما بلي اون استيم بيردر 40%. داكشي علاش غادي نشدو 20000 فوا 40%. شحال عطاتني 8000. 8000 شنو هي؟ بيان سور 8000 هي لا بروفيزيون. دابا بالنسبه لا كونطابيليزاسيون، لا بروميير اكريتور اللي ديما كدار فاش انتوما ردوا معايا البال بزاف، حيت هاد ليكريتور ساهل وكينساو بزاف لي زيتيديون. فاش تيكون عندك ان كليون، كيكون عندك زعما كان كليون عادي يعني كان كيخلصنا اكسيتيرا، جينا العام اللي حنا فيه عاد باش قالك بلي مثلا راه يقدر ما يخلصناش في اون بارتي ديال الفلوس، اول اكريتور كنديرو هي كنديرو ان ريكلاسمون ديال لو كليون. كيفاش كنديرو الريكلاسمون؟ سهله بزاف. كنكريديتيو لو كونط كليون بالمونطون تي تي سي ديال لا كريونس، و كنديبيتيو كليون دوتو اي ليتيجيو، يعني كنحيدو من لو كونط كليون و كنديه لو كونط كليون دوتو اي ليتيجيو بلو مونطون ديال لا كريونس تي تي سي. لا دوزيام écriture tout simplement كنكونطابيليزي لا دوطاسيون اللي عندي. حسبت لا دوطاسيون عطاتني 8000، دابا غادي نكونطابيليزيها. نكونطابيليزيها par le débit d'un compte de charge. هنايا عندنا دوطاسيون d'exploitation او provision ديال l'actif circulant، وغادي نكريديتي لو كونت ديال provision pour créance douteuse. نفتح قوس باش نقول بلي الدرس ديال لي بروفيزيون هو درس سهل بزاف، يكفي انه غير تفهم يعني البرانسيپ اللي كاين. والصعوبه الوحيده اللي كاينه في لي بروفيزيون هي كثره لي كونط، و كثره لي كونط انت غادي تانيسيا معاها قوه لي زيكزارسيس اللي غادي تخدم. كل ما خدمتي لي زيكزارسيس كل ما دوك لي كونط غتبقى عقل عليهم ويلصقوا لك في دماغك وما يبقاوش يتالفوا لك. اون ريمارك، si l'entreprise avait déjà calculé la provision au titre de l'exercice précédent, l'entreprise doit procéder à un réajustement de la provision avant de comptabiliser. وهذه remarque مهمة بزاف وكنابليكيوها في الدرس كامل ديال لا بروفيزيون. يعني فاش كتحسب البروفيزيون ديال ان خاصك تشوف واش كانت عندك شي بروفيزيون ديال ان موان 1 ولا لا. الا كانت عندك اون بروفيزيون ديال ان موان 1 كنديرو ان رياجستمون. اشنو هو الرياجستمون؟ غادي نفهمو ابارتير دو ليكزامبل سويفون اللي هو لو ميم ديال قبيله، غير زدنا عليه دو زيبوتيز. عندك عاوتاني لونتربريز ميغي عندها اون كريونس سور سلمان دو 24000 درهم تي تي سي، وشفنا بلي لو كليون رونكونتر دي ديفيكولتي فينانسيير، داكشي علاش on a estimé qu'on va perdre 40% du montant de la créance. D'accord. دابا قالك بلي لا دوطاسيون او بروفيزيون دو ليكزارسيس بريسيدون اي دو، وهنا عطيت دو زيبوتيز باش نخدمو لي دو كا وانتوما تفهموا شنو هما هاد لي دو كا. الفرضيه الاولى كو لا بروفيزيون ديال ان موان 1 كانت 6500. الفرضيه الثانيه سي كو لا بروفيزيون ديال ان موان 1 كانت 12000. دابا السؤال est de calculer et enregistrer la dotation de provision pour l'exercice de 2020. بين قوسين يعني غادي نخدمو على لي دو زيبوتيز اللي عندنا. سوليوشن ديال ليبوتيز نيميرو 1. كنا حسبنا قبل لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون ديال 2020 فاش حولنا لا كريونس لوغ تاكس وضربناها في لوطو عطاتنا 8000. 8000 شنو هي لا بروفيزيون ديال ان. دابا القاعده قلت لكم تاع الرياجستمون كنشدو البروفيزيون ديال ان ناقص البروفيزيون ديال ان موان 1. بروفيزيون ديال ان هي 8000، بروفيزيون ديال ان موان 1 هي 6500. دونك 8000 ناقص 6500 تعطيك 1500. هاد لو مونطون كي داير بوزيتيف. ملي كيخرج لك لو مونطون بوزيتيف عندنا
اون دوطاسيون كنونغيستريو بحال غادي نونغيستريو دوطاسيون، يعني كنونغيستريو سويفون هاد ليكريتور هادي اللي هي اللي شنا قبل. ديبيتينا 6196 وكريديتينا 3942، نفس زعما نفس ليكريتور كونطابل اللي درنا قبيله، غير دابا الفرق سي كو كتلاحظوا بلي لو مونطون ما استعملناش 8000 ولكن استعملنا الفارياسيون اللي خرجت لنا يعني 1500. بالنسبه لليبوتيز 2 فلا بروفيزيون ديال 2020 هي 8000 وغادي نديرو الرياجستمون، يعني 8000 ناقص البروفيزيون ديال 1 موان 1 اللي في ليبوتيز 2 كانت هي 12000، عطاتني ناقص 4000، خرجت ليا نيجاتيف. وملي كتخرج ليا نيجاتيف هنايا اون بارل با دو دوطاسيون مي اون بارل دو ريبريز. وديما عقلوا عليها فاش تكون عندنا اون ريبريز، يعني مثلا باش تسهل عليك الطاس ديال لي بروفيزيون غادي تعقل غير على لونغيسترومون كونطابل ديال لي دوطاسيون. ديال ريبريز ساهل، الا لاحظتوا قبيله اشنو كنا درنا، كنا ديبيتينا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون وكريديتينا بروفيزيون. دابا فاش تكون عندنا اون ريبريز كنقلبوا، يعني هادشي اللي كان عندي هنا في الكريدي غادي نديه للديبي. هانتوما كتشوفوا هذه كانت عندي قبيله في الكريدي، دابا جبتها للديبي بلو مونطون بيان سور ديالاش ديال لا فارياسيون اللي خرجت ليا. وداكشي اللي كان عندي في الديبي، يعني كان عندي هاد لو كونط هذا في الديبي، دابا هذا هو اللي غادي نديه الكريدي. ولكن باش نديه الكريدي ما يمكنش لي ندير شارج في الكريدي، داكشي علاش تو سامبلومون هاد 6 اللي هنايا غادي نحيدها وندير بلاصتها 7، وهنا الدوطاسيون ما غاديش تبقى دوطاسيون، غادي تولي ريبريز وغادي تولي عندي بحال هاد الشكل هذا. دونك اللي تعقلوا عليه حد هنايا سي كو كنحسبوا بروفيزيون وكنشوفوا واش عندنا البروفيزيون ديال 1 موان 1. الا كانت عندنا البروفيزيون ديال 1 موان 1 قبل ما انغيستري ديك البروفيزيون اللي عندي خصني ندير ان رياجستمون. الرياجستمون هو البروفيزيون ديال ان ناقص البروفيزيون ديال 1 موان 1. الا خرج لك بوزيتيف يعني الفارياسيون خرجت لك بوزيتيف كتكونجستري على شكل دوطاسيون، الا خرجت لك نيجاتيف كتكونطابيزا على شكل ريبريز. هكا تيكون لونغيسترومون كونطابل ديال الدوطاسيون، وبحال هاد الشكل هذا تيكون لونغيسترومون كونطابل ديال الريبريز. دابا غادي نشوفو لو كا دان كليون انسولفابل. وشنو هو ان كليون انسولفابل؟ سي تو سامبلومون ان كليون اللي ما جيش يقدر يخلص لك لا كريونس ديالك. باغ اكزومبل لو كليون اللي كتسالو نتا الفلوس دار فايت، ملي دار فايت بيان سور مستحيل غادي يخلصك حيت دار فايت، هاديك ما دير معاه. دونك بوغ توا خاصك دير جوج ديال لي زيكريتور. ديما في لو كا ديال ان كليون انسولفابل عندنا جوج ديال لي زيكريتور. لا بروميير ايكريتور كنشوفوا واش عندنا شي بروفيزيون، كنشوفوا واش عندنا شي بروفيزيون ديال الاعوام اللي فاتوا. مثلا لا عطاك بروفيزيون ديال 1 موان 1 كانت 10000، ديك 10000 صافي راه ما بقاتش اون بروفيزيون، ما بقاتش اون بيرت بروبابل. علاش غادي تبقى كوم بروفيزيون؟ اول حاجه خصني ندير شناهي جو دوا لانولي. وكيف ما كتعقلوا باللي قلنا في لي بروفيزيون كاينين جوج الحاجات، شي اما دوطاسيون سيتادير كنزيد في البروفيزيون، يا اما ريبريز سيتادير كنقص من لا بروفيزيون. هنايا بيان سور بما انه بغينا انه انوليو ديك لا بروفيزيون دونك غادي نديرو اون ريبريز باش نقصوا منها نحيدوها، وغادي نديروها بحال هكا وكنديرو لو مونطون ديال البروفيزيون اللي عاطينو لينا. متفقين؟ لا دوزيام اكريتور سي دو كونستاتي لا بيرت. وباش تكونستاتي لا بيرت خاصك تكون عندك لا كريونس تي تي سي، وتكون عندك تحولها لكريونس اور تاكس و تي في ا. اش كنديرو؟ كنديبيتيو بيرت سور كريونس irrécouvrable 6182 بلو مونطون اور تاكس ديال لا كريونس، يعني كنشد المونطون اور تاكس ديال لا كريونس كنحطو هنايا هو البيرت بالنسبه ليا. كنحط في الديبي عاوتاني تي في ا فاكتوري بلو مونطون ديالاش ديال تي في ا، وكنكريديتي كليون دوتو اي ليتيجيو بالمونطون تي تي سي ديال لا كريونس. نشوفوا ان كا هكا غادي نفهموا كثر هاد لوبيراسيون هادي. بون قالك au 31/12/2020 la nouvelle situation des créances douteuses devient la suivante. عاطيك هنايا دي كليون
كليون انس بدر ايوب ساره، عاطيك لا كريونس تي تي سي ديالهم، عاطيك البروفيزيون ديال 2019، عاطيك الريغلومون ديال 2020 وغادي نفهمو مزيان شنو هو الريغلومون، عاطيك لوبسيرفاسيون. La question 1 est de calculer les dotations aux provisions de l'exercice 2020. Ou question 2 est de enregistrer les dotations aux provisions de 2020. Pour ce faire, غادي نخدمو client par client. Pour le client أنس قلنا بلي عنده une créance TTC ديال 19800، يعني كنتسالو 19800. البروفيزيون اللي كنا حاسبين عليه في 2019 هي 4950. الريغلومون ديال 2020، الريغلومون شنو هو شحال خلصني او كور دو ليكزارسيس ديال 2020. خلصني في زيرو، يعني بما انه خلصني في زيرو دونك باقي كنتسالي 19800 درهم كامله. لوبسيرفاسيون قال لك البروفيزيون غادي نحسبوها على 60%. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نشد هنا باردون ما تكتبش المونطون ديال لا كريونس. المهم غادي تشدو 19800 تقسموها على 1.2. علاش؟ باش نحولها لوغ تاكس. غادي دير 19800 مقسومه على 1.2 باش نحولها لوغ تاكس في 60%. 19800 مقسوم على 1.2 في 60% عطاتنا 9900 درهم. البروفيزيون ديال 2019 هي 4950. منين جبت 4950؟ بيان سور عندي هنا في الطابلو، هي عندي البروفيزيون ديال 2019 4950. دونك كيس كو جو دوا فير؟ وانا عندي بروفيزيون ديال ان اللي هي 2020 وبروفيزيون ديال ان موان 1 اللي هي ديال 2019. خصني ندير شنو؟ خصني ندير لو رياجستمون. داكشي علاش غادي ندير 9900 موان 4950 عطاتني ان مونطون بوزيتيف ديال 4950. وملي كتعطينا بيان سور ان مونطون بوزيتيف هادشي كيعني بلي غادي اونغيستريها كوم دوطاسيون، يعني كنديبيتي دوطاسيون كنكريديتي بروفيزيون بلو مونطون اللي خرج لي هنا 4950. اوني داكور؟ بالنسبه لو كليون بدر كنتسالي 30720. عندي لي بروفيزيون ديال 2019 ديال 10240 كنا حاسبينها في 2019. الريغلومون في 2020 يعني خلصني في 13440. وردوا البال هنا في لوبسيرفاسيون قال لك اون اسبير اونكيسي 70%. ملي كيقول لك بروفيزيون مثلا ديال 60% كناخذوا 60%، يعني بروفيزيون 60% و40% غادي نتخلص فيها. هنا قال لك اونكاسمون دو 70%، يعني اون استيم كون فا اونكاسي 70%، يعني البروفيزيون شحال؟ بروفيزيون هي 1 ناقص 70% هي 30%. دونك ما عرفتش علاش هنا ما تكتبش. المهم غادي نديرو 30720 ناقص 13440 وتفتحوا قوس تقسموا على 1.2 وتضربوا في 30%. كنعاود نقول كو بور لو كليون بدر اشنو اللي غادي نديرو؟ غادي نديرو مفتحوا قوس وغادي نديرو 30720 ناقص 13440 نسدو القوس نقسمو على 1.2 فوا 30%. هادشي شحال عطاني؟ عطاني 4320. لا بروفيزيون ديال 2019 كانت هي 10240. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Je dois faire un réajustement. هذا ناقص هذا عطاني ناقص 5920. كتلاحظوا بلي لو مونطون اي نيجاتيف، دونك عندنا اون ريبريز. وهذه هي ليكريتور ديال الريبريز، كنديبيتيو بروفيزيون كنكريديتيو ريبريز كلاس 7. حتى هنا متفقين؟ بور لو كليون ايوب، هنا لو كليون ايوب عندنا لو كا ديال ان كليون انسولفابل. ايوب كنتسالو ليه 40800. عندنا بروفيزيون ديال 2009 ديال 8500. خلصنا في 24600 au cours de l'exercice de 2020. Je dois faire deux écritures. La première, c'est d'annuler la provision de 2019. La deuxième est de constater la perte. Donc, بالنسبه لانيولاسيون ديال لا بروفيزيون قلنا كنديروها على شكل ريبريز، ستادير غادي نديبيتي
بروفيزيون وغادي نكريديتي ريبريز بالمونطون اللي عندي هنايا، بالمونطون ديال البروفيزيون ديال 2019، وهكا غادي نكون انوليتها. ديما فاش يكون عندك ان كليون انسولفابل رد البال واش عندك شي بروفيزيون اونسيان. تاني حاجه شنو خصني ندير؟ خصني نحسب لا كريونس تي تي سي اللي مازال كنتسال الايوب. عندنا كنا كنتسالو ليه في 2019 40800، في 2020 خلصني في 24600. دونك شحال باقي كنتسالي؟ باقي كنتسالي 16200 درهم تي تي سي. لوغ تاكس ديال هادي غنشدو 16200 مقسوم على 1.2 عطاني كيساوي ليا 13500. هذا هو لو مونطون اور تاكس دو لا كريونس. وكيف ما قلت لكم فكنديبيتيو بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل بالمونطون اور تاكس دو لا كريونس. كنديبيتي تي في فاكتوري. تي في فاكتوري شنو هي؟ 16200 ناقص 13500 تي تي سي موان لوغ تاكس عطاتني 2700. و كنكريديتي كليون دوتو اي ليتيجيو بلو مونطون ديال لا كريونس اللي عندي تي تي سي. بالنسبه للكليون ساره عندنا عليها اون كريونس في 2019 ديال 55000 درهم، بروفيزيون ديال 2019 زيرو، ريغلومون ديال 2020 10000 درهم. وقال لك البروفيزيون غادي نحسبوها على 25%. اش كتعني بروفيزيون كتساوي زيرو في 2019؟ سيتادير كو ساره كانت واحد الكليون عادي بور لونتربريز، يعني جات تخلصنا ديما حتى 2020 عاد باش غادي نحسب عليها بروفيزيون. وهذه اكريتور اللي ما عمركم ما تنساوها في الكا ديال كريونس دوتوز اي ليتيجيوز. الا ما كانتش عندك اون بروفيزيون في ان موان زان، فهنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو ان ريكلاسمون ديال لو كليون. يعني قبل ما نحسب لو كلي لا دوطاسيون خصني ندير لو ريكلاسمون. اول اكريتور اللي كنا شفنا كاع. بور سو فير شنو غادي ندير؟ غادي بعدا نريكلاسي لو كليون ساره، غادي نكريديتي كليون بلو مونطون تي تي سي ديال لا كريونس 45000. منين جبنا 45000؟ هي 55000 موان 10000 موان لو ريغلومون. وغادي نكريديتي غادي نديبيتي كليون دوتو اي ليتيجيو بلو ميم مونطون. و بور لا بروفيزيون فهنا شنو غادي ندير؟ غادي نفتح قوس وغادي ندير 55000 ناقص 10000 ديال الريغلومون، غادي نسد القوس، غادي نقسم كلشي على 1.2 باش نحول لوغ تاكس، عاد باش غادي نضرب 25% اللي عطاتني لو مونطون ديال 9375. بما انه ما عنديش اون بروفيزيون ديال ان موان 20، سيتادير كو ما غاديش ندير الغياجستومون، حيت بروفيزيون ديال ان موان 20 كانت زيرو، يعني درتي 9375 ناقص زيرو غادي تبقى لك زعما لو ميم مونطون. داكشي علاش غادي نشدو هادي دابا وغادي نكونطابيليزيوها بالكريتور ديال لا دوطاسيون. ومني غادي نكونوا سالينا نكونوا درنا هادي غادي نكونوا سالينا يعني لي بروفيزيون بور لي كريونس دوتو اي ليتيجيو. و يعني لا ماجوريتي ديال لي زيكزارسيس كيتحطوا على هذا الشكل هذا، كيتحطوا على شكل دي طابلو كيف ما شفتوا. يعني الكالكول ما فيش شي حاجه اللي صعيبه، غير هو ردوا البال مع كثره لي كونط، حيت كل ما يعني الدرس ديال لي بروفيزيون فيه بزاف ديال لي بارتي اللي غادي نخدموهم ان شاء الله كاملين. وغادي تشوفوا كل مره غادي يبقى يتزاد عليك دي كونط، كل مره يتزادوا. داكشي علاش حاول انه تفهم مزيان باش هكا باغ لا سويت مي تالفوش ليك لي كونط. تنتمنى انه الدرس ديال لي بروفيزيون يكون كلير بور لو كا ديال لي كريونس دوتوز اي ليتيجيوز. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الماجي اللي غادي يكون على لي بروفيزيون ديال les titres, à savoir les TP et les TVP. Et bon courage.